اللهم صل على محمد وآل محمد. هلا وحبايبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير وانتم تشاهدون فيديو اليوم. رجعت لكم بفيديو جديد، فيديو اليوم متنوع وان شاء الله ينال على اعجابكم. وحبايب قلبي هنا جيتكم بطريقة المقلوبة. بداية الفيديو صورت لكم مكونات المقلوبة: الباذنجان والبطاطا، كلهن يعني صورت لكم اياهن. وهنا بدت مرت ابن اخويا تغسل بالطماطة حتى تثرمها، هم تخليها للمقلوبة. حبايب قلبي صورت لكم مقتطفات يعني من المقلوبة. هنا لأن بيت أهلي وما شاء الله يعني عائلة يعني كبيرة، مليانة البيت، فما قدرت يعني أصور لكم يعني بالتفصيل، فأخذت لكم لقطات حبايب قلبي. وهنا بدأت تقصقص بالطماطم مثل ما واضح لكم بعد ما غسلتها. كمية كلش يعني هوايات طماطة لأن هم ما شاء الله عائلة كبيرة. هنا أخذت لكم مقتطفات حتى هنا بعد ما كملت هالطماطة، هاي شكل الطماطة. وهنا بدأت تقلب البطاطا، وتعرفون المقلوبة يعني تحب البطاطا والباذنجان وهاي مكوناتها يعني. هنا بدأت هم تخلي باذنجان، فهم محبين يعني البطاطا، فأكثر شي يعني قلت بطاطا، يعني الباذنجان ما هالقد. هنا هاي طرحة الثانية البطاطا. هنا ما شاء الله الطاوة كلش يعني حجمها كبيرة، ما فعاد تاخذ يعني كلش بطاطا. وهنا أفخاذ الدجاج همينة سلقتهم على صفحة. وهنا ضافت التمن. هنا بعد ما اشتعل الزيت يعني خلت التمن ضافته. هنا تمن الحصة يعني أهلي يطبخون يخلطونه مع تمن مسمتي، يعني حبة طويلة، فيخلطونه يعني كمية من هنا وكمية من هنا يخلطونه. وهنا ضافت الملح. وهنا هذا لون يعني نطي إضافة للتمن يعني لون أصفر. هنا كلهم تقلبهم يعني على الزيت، ياخذون شوية يعني قلية بسيطة على الزيت. وآخر شي تضيف المي. وهنا هاي إضافة المي مثل ما واضح لكم. وهنا ما شاء الله البطاطا يعني كملت، وهذا الباذنجان. وهنا هم فلفل وبصل كمية كلش قليلة لما يحبونه، بس تنطي يعني نكهة. وهنا بدأت تخلي بيهم. هنا خلت الفلفل والبصل وهذا الدجاج وطبقة من الطماطة وطبقة من الباذنجان وبطاطا. وهنا التمن بعد ما تهدر استوى خلطته بهاي الطريقة يعني فوقاهم. وهم يعني لازم تخليهم في 5 دقائق 10 دقائق النوب على الطباخ يتهدرون سوا. وها شكلها النهائي. ما شاء الله عاشت ايدها وألف عافية عليهم، ألف عافية عليهم. وهنا هم بيت أهلي عندهم عزيمة صادفت يوم الجمعة، ما هاي الجمعة اللي قبلها، فهم مرت أخوي يعني صورت لي مقتطفات. هنا مرق البامية. وهنا لحم البقر يعني هم كملته، حمسته كملته يعني بعد ما استوى. وهنا الشعرية والكشمش هم كملتهم. وهنا هاي تحضيرات العزيمة، الخبز طلعته يعني. وهنا الدبشي والبطيخ أو الرقي حسب تسمياتكم حبايب قلبي. يعني تعرفون انت العزيمة شوي يعني يعني تخبص الواحد، فما قدرت خطية تصور لي يعني بالتفاصيل. وهنا هذا الطرشي والخضرة وهذا بصل والسماق. ما شاء الله عاشت ايدها على هاي الترتيبات. وهنا العصاير 3 نوعيات سوت. وهنا هذا الدجاج بالتنور هم قاعد يصير على صفحة. وهذا شكل الشعرية بعد ما كملت. وهاي البامية هم طفتها استوت ما شاء الله عاشت ايدها. والتمن هنا هم متهدر. وهنا هم حضرت الشاي. تعرفون انتو العزيمة شوي يعني واحد تحضيرات تكون مسبقة. وهنا هذا هم الدبشي والبطيخ هم يعني عادة التصوير لي.
حتى يكون واضح عندكم. ما شاء الله ترتيبات كلش حلوة، عاشت ايدها والف عافية على اكل منه. ان شاء الله تحضيراته كلش حلوة. وهنا هذا المملحات، اكتبوا لنا بالتعليقات شنو رايكم بهاي التحضيرات. هي هم راح اشوف ان شاء الله تعليقاتكم، اكتبوا لها كلام حلو حبايب قلبي. هي راح تغري التعليقات مالتكم، فاكتبوا لنا كلام حلو وعاشت ايدها. وهنا كان عشان الدولمة حبايب قلبي، ما صورت لكم التفاصيل، حط لكم لقطات قصيرة كلش يعني من الدولمة. هنا بعد خلتها تنقلي، وبعدين خلت لها المي، وهذا قدر المي يعني. اخلي صحن وادوس الصحن، بس قط الصحن هاي هي المي مالت الدولمة. وهنا ما شاء الله ما ضشي تستوي يعني قربت، فاحنا شوية نخلي بيها مي، يحبون المي مالت الدولمة فما خليها كلش تنشف. هنا نصيت يعني النار قبل يعني الأخير. وهنا هاي شكل الدولمة بعد ما استوت حبايب قلبي. وهنا قلبتها وخدت لكم هم لقطة قصيرة. هنا هاي الدولمة يعني سويتها يعني ورق عنب وسلق، فيحبون يعني السلق وورق العنب، وما شاء الله صارت كلش طيبة. وساهمنا وساهمكم ألف عافية حبايب قلبي، وتمنيتكم معايا حبايب قلبي. اكتبوا لنا شنو رايكم بهاي شكل الدولمة، واذا تحبون طريقة الدولمة هم اكتبوا لي بالتعليقات. انا منزلة اكثر من فيديو، بس اذا تحبون عادي هم اعيد لكم ان شاء الله الفيديو. وهنا خليت لكم بنهاية الفيديو يعني رحنا على مدينة الالعاب، وهنا لعبوا الاطفال، وحبيت يعني اصور لكم هاي اللقطات اخليهم بنهاية الفيديو. ما شاء الله كلش تونسنا واستمتعنا. هنا الاجواء كلش حلوة. هنا تقريبا الساعة 12 يعني ما شاء الله يعني العالم حركة كلش، فالناس تحب تتونس. وما شاء الله المكان كلش يعني استمتعنا بيه وتونسنا، وتمنيتكم معانا حبايب قلبي. وهنا هاي الألعاب ما شاء الله الأجواء كلش حلوة. وهنا هم حبيت أصور لكم البنات من عاي يلعبون هنا بهاي الألعاب. هنا لعبت البنات بهاي الألعاب يعني مالت الأطفال، يعني ما كلش قوية تفرهم، ما مثل ذيك اللي قبلها. هذيك مالت كبار يعني كلش يعني فرونهم قوي. لا هاي على البطيء يعني، وما تخوف واحد ما يخاف، ألعابها كلش بسيطة. هاي اللعبة على 1000، وذيك اللي قبلها على 2000، بس هذيك مالت كبار ما يساعدون الأطفال بيها. وهنا هاي مالت الأطفال. وحبايب قلبي إذا وصلتوا لحد هنا بالفيديو عجبكم الفيديو لا تنسوا اللايك واشتراك فضلا وليس أمرا. إن شاء الله استمتعتوا بهذا الفيديو حبايب قلبي، وانتظروني فيديوهات جديدة، ومع السلامة.